طفل عمره عام واحد يعبر البحر المتوسط على قارب الموت دون عائلته. عثر على طفل يبلغ من العمر عاما واحدا في جزيرة لامبيدوزا الإيطالية، وذلك ضمن حوالي 70 مهاجرا وصلوا إلى الجزيرة مؤخرا حسب ما نقلته مجلة لوبوان وكالة الأنباء الفرنسية. الوكالة بدورها نقلت عن صحيفة لا ريبوبليكا الإيطالية قولها إن الطفل الذي لا يزال اسمه غير معروف قد عبر البحر الأبيض المتوسط دون دويه، فيما نقل عن بعض المهاجرين أن والدي الطفل هما من سلماه لمهاجرين آخرين لم يكونوا يعرفون هويته. وذكر هؤلاء المهاجرون أن والدي هذا الطفل توسل إليهم بالحفاظ على سلامته أثناء العبور، وهو ما قالت الصحيفة إنه عائد ربما لكون الوالدين لم يتمكنا من مرافقته لعدم وجود أماكن. وعلقت لا ريبوبليكا بالقول لقد عبر البحر الأبيض المتوسط حتى قبل أن يتعلم المشي متحديا الأمواج بمفرده، مشيرة إلى أنه أصغر من أن يكشف عن اسمه أو تاريخ ميلاده. وأوضحت الصحيفة أن حوالي 500 مهاجرا وصلوا في 7 عمليات إنزال منفصلة إلى الجزيرة الصغيرة في اليومين الماضيين، مبرزة أن من بين المهاجرين الجدد الآخرين صبي يبلغ من العمر 14 عاما توفيت والدته في محاولة إنقاذ قبالة الجزيرة. ونقلت تغريدة لمنظمة أطباء بلا حدود على تويتر قالت فيها كانت هذه المرأة على متن قارب مع 25 شخصا آخرين بمن فيهم ابنها الذي شاهدها تغرق. وعلقت منظمة أطباء بلا حدود على ذلك بالقول خسارة جديدة على أبواب أوروبا كان من الممكن تفاديها، حياة جديدة اختفت بسبب سياسات الهجرة الغير المسؤولة. اشترك الآن في قناة أشواق تيفي وفعل الجرس ليصلك كل جديد، وشارك الفيديو على مواقع التواصل الاجتماعي. أشواق تيفي، جريدة إلكترونية وطنية شاملة ومستقلة.